ما تقول انا زخشه ورقبتي هيك وتوني يلا ضعفت روحي وما عندي مثل جيان هاشم شتافات ورقبه طويلة، مو نحيفه، ما يلوق لي الذهب بالثخين ما الشيخات اللي هيك يعمل عين. اني ما اقدر البس ذهب ثخين هيك كبير مال معيد ومال شروق. تحكي طبعا بغير صيغة، هي اكبر معيديه وهي اكبر وحده قرج على وجه الكره الارضية، وهسه يلا ثقفت بالكفخات منا ومنا، بالكفخات مال comment. كافي من تلقاها من كان من اللي اني بيه. والله لعبت نفسي عمي. ارجع جيهان هاشم القديمة، اصف واعدلكم تمشن عدل. خافة مني خوفت الكلب. اذا رقي يمكم انه واحد ما يحكي وياكل بروحه، لا والله اني ما جازه من روحي، ما اريد يصير بيه قولون، قولون ما اريد يصير بيه.